السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نبداو الكوريجي سيري 1 ديال شيمي دي سوليسيون. نبداو على بركة الله. اول حاجه غابيل، واحد بتي غابيل. عندنا واحد لا رياكسيون اسيد باز. نبداو بلاسيد. لاسيد اي دوني بروتون اش بلس. حيت كتكون عندنا واحد لا رياكسيون ا اش كتعطينا واحد ا موان اللي هو لا باز زائد H plus بروتون H plus، يعني لاسيد اي دوني بروتون H plus. عندنا لا باز اي كابتي بروتون H plus، حيت كتكون عندنا لا باز زائد بروتون H plus كتعطينا AH. كتكون عندنا واحد لا رياكسيون، يعني كتكون عندنا اسيد لا رياكسيون بحال نقولو حنا لا رياكسيون توتال، بينما عندنا هنايا هاد لاسيد كيتفاعل مع واحد H2O كيعطينا واحد لا باز زائد H3 او بلس دي لا رياكسيون اسيد باز. بحيث اللي مشينا من لهنا لهنا كيكون عندنا تفاعل قاعدي، واللي مشينا من هنا لهنا كيكون تفاعل حامضي، يعني هذه هي لا رياكسيون اسيد باز. غنمشيو دابا لانفوليت. عندنا ان انفوليت présente un caractère acide ou base. Par exemple, عندنا H2O. H2O كيلعب دور حمض قاعدة. دور حمض قاعدة عندنا مثلا H2O اللي عندو القاعدة ديالو هي OH موان. عندنا H2O اللي كان كيلعب دور قاعدة تكون الحمض ديالو هو H3 او بلس. دابا نمشيو نحدو الكا و البي اش. عندنا واحد لا رياكسيون اسيد باز. عندنا لاسيد بلس H2O كيعطينا واحد لا باز بلس H3 او بلس. كتكون عندنا كا كتساوي هي لا كونسونطراسيون ديال H3 او بلس مضروبة في لا كونسونطراسيون ديال لا باز مقسوم على لا كونسونطراسيون ديال لاسيد. مفهوم؟ هادي هي الكا. كنمشي دابا نحدو البي اش. عندنا البي اش عندنا بدا الكا. اش كتساوي الكا؟ قلنا كتساوي هي واحد لا كونسونطراسيون ديال H3 او بلس مضروب في لا كونسونطراسيون ديال لا باز مقسوم على لا كونسونطراسيون ديال لاسيد. كنخرجو من هنايا H3 او بلس، كتجينا هي H3 او بلس كتساوي هي الكا نضروب في لا كونسونطراسيون ديال لاسيد مقسوم على لا كونسونطراسيون ديال لا باز. هادي كنجيو كندخلو هنايا موان لوغ، كندخلو هنايا موان لوغ، كنجينا هي موان لوغ ديال H3 او بلس كتساوي موان لوغ ديال كا نضروب في لا كونسونطراسيون ديال لاسيد مقسوم على لا كونسونطراسيون ديال لا باز. عندنا واحد القاعده باننا كنقولوا لوغ ديال ا نضروب في بي كيساوي هي لوغ ديال ا بلس لوغ ديال بي. نطبقو على هادي كتجينا هي موان لوغ ديال ا ديال لا كونسونطراسيون ديال H3 او بلس كتساوي موان لوغ ديال كا موان لوغ ديال لاسيد sur la base. الوغ عندنا موان لوغ ديال لا كونسونطراسيون ديال H3 بلس كتساوي بي اش، يعني البي اش كتساوي موان لوغ
ديال اش 3 بلس. يعني كترجع بي اش كتساوي موال لوغ ديال كا ا هي بي كا ا بلس. عندنا هنا موال لوغ ديال ا ديال لا كونسونطراسيون ديال لاسيد سور لا كونسونطراسيون ديال لا باز هي بلس ديال لوغ لا كونسونطراسيون ديال لا باز سور لا كونسونطراسيون ديال لاسيد. هادي هي لا غولاسيون اللي خصنا. يعني البي اش كنجيو نحسبوها كانوا عطاونا البي كا ا لا كونسونطراسيون ديال لا باز ولا كونسونطراسيون ديال لاسيد كنطبقوا هاد لا غولاسيون هادي. دابا عندنا بي كا ا قلنا كتساوي موال لوغ ديال كا ا. عندنا بي اش قلنا كتساوي موال لوغ ديال اش 3 بلس. عندنا كا او كتساوي التركيز ديال اش 3 بلس نضرب في التركيز ديال او هاش موان. يعني هادو اللي غادي نخدمو بيهم دابا. غادي نمشيو دابا لاول تمرين اللي عطاونا هما في السيريه. كيقول لك exercice 1 partie A. Quels sont les acides conjugués des bases suivantes. عطاونا واحد لا باز، عطاونا H2O، قلنا عطاو كل حاجه عطاو لاسيد ديالها. عطاونا H2O باز، حدو لاسيد ديالها. انا شكلنا بان على لا باز كيكابتي واحد البروتون اش بلس، يعني عندنا اش 2 زو باز زائد واحد البروتون اش بلس كيعطينا واحد لاسيد اللي هو اش 3 او بلس. يعني هذا لاسيد ديال لا باز اش 2 زو، يعني كتجينا هي اش 2 زو باز كتعطينا اش 3 بلس اسيد باز. يعني هنا كنكتبو لي زاسيد وهنا كنكتبو لي باز. كنمشيو للثانيه، عندنا اس او 4 دو موان باز. كنا كيكتسب واحد البروتون اش بلس، يعني كترجع لنا اس او 4 دو موان زائد واحد اش بلس اللي كيعطينا واحد اش اس او 4 موان. يعني هذا هو لاسيد ديال هاد لا باز، يعني هو اش اس او 4 موان اس او 4 دو موان. كنمشيو للثالثه، عندنا اش اس او 4 موان، يعني كتجينا كان كيكابتي واحد البروتون اش بلس اللي كيرجع هو اش اس او 4 موان زائد واحد البروتون اش بلس اللي كيعطينا هو اش 2 اس او 4. يعني هذا لاسيد ديال هاد لا باز، يعني هو اش 2 اس او 4 اش اس او 4 موان. يعني هادو لا رياكسيون ساهلين، يعني باش يحدهم واحد ساهلين بزاف، يعني ماشي شي صعب، ماشي صعابين. عندنا هنا ان اش 2 موان، ان اش 2 موان باز، يعني كابتي واحد البروتون اش بلس رجع ان اش 2 موان زائد بروتون اش بلس كيعطينا واحد ان اش 3، يعني ان اش 3 لاسيد ديال ان اش 2 موان، ان اش 3 لاسيد ديال ان اش 2 موان. نمشيو دابا الخامسه عندنا ان اش 3 ان اش 3 تا هو يمكننا نقولوا عليه بان راه امفوليت، يعني كيلعب دور حمض وقاعده. لاحظ في الاول لعب دور حمض، دابا غادي يلعب دور قاعده. يعني كيجينا ان اش 3 زائد البروتون اش بلس اللي كيعطينا واحد لاسيد ان اش 4 بلس، يعني لاسيد ديالو ان اش 4 بلس.
ان اش 3. مفهوم؟ يعني باش تعرفوا تصوبوا عندنا لا باز كي كابت واحد البروتون اش بلس، دائما كي كابتي البروتون اش بلس. كنمشيو دابا للتالية كاع، سي او 3 دو موان، سي او 3 دو موان باز كي كابت واحد البروتون اش بلس كتجينا سي او 3 دو موان زائد واحد البروتون اش بلس اللي كيعطينا واحد لاسيد اش سي او 3 موان. يعني لاسيد هذا لاسيد ديال هاد لاباز يعني هو اش سي او 3 موان، لاباز ديالو هو سي او 3 دو موان. مفهوم؟ دابا نمشيو كيسيون دو. كيسيون دو عطاونا لاسيد وقالوا لنا نعطيو لاباز، يعني عطاونا لاسيد دو، عطاونا لاسيد اش 2 او، دابا عطاوها لنا اسيد. اش 2 او قلنا عطاوها لنا اسيد، نحولوها لي باز، نعطيو لي باز ديالها. يعني باش نعطيو لي باز ديالها قلنا بان اش 2 او راه كيفقد واحد البروتون اش بلس، يعني كتعطيني اش 2 او تمشي او اش موان هو لا باز ديالها زائد واحد البروتون اش بلس، يعني اش 2 او الكوبل هو اش 2 او او اش موان. كنمشيو للثانيه عندنا سي او 2. سي او 2 عندنا واحد الاكسجين، كي كنا الاكسجين راه كيتفاعل مع واحد اش 2 او حيت كترجع هو سي او 2 زائد اش 2 او كتعطينا واحد اش سي او 3 موان. ثاني كذلك نفس الطريقه عندنا اس او 2. اس او 2 تا هو كيتفاعل مع اش 2 او، يعني عندنا اكسجين خصو يتفاعل مع اش 2 او اللي كيعطينا اش سي اش اس او 2 اش اس او 3 موان. عفوا هذا لاسيد ديال هذا لاباز ديال هاد لاسيد، يعني الكوبل هو اس او 2 يعطينا اش اس او 3 موان. كنمشيو للرابعه هي اش اس او 4 موان، اش اس او 4 موان اسيد، يعني كتجينا هو اش اس او 4 موان كيفقد واحد البروتون اش بلس اللي كيعطينا واحد اس او 4 دو موان، يعني هو اش اس او 4 موان اللي عنده لا باز اس او 4 دو موان. كنمشيو الخامسة اللي هي عندنا اش بي او 4 دو موان كيفقد واحد البروتون اش بلس كيرجع اش بي او 4 دو موان كيعطينا واحد بي او 4 3 موان زائد واحد البروتون اش بلس. يعني كما قلت لكم في التعريف قبيلاتي بان الاسيد راه كيفقد واحد البروتون اش بلس اللي كيرجع هذا هو الكوبل ديال اسيد باز و اش بي او 4 دو موان كيعطينا بي او 4 3 موان. كنمشيو ان اش 3. ان اش 3 هنا لعب دور حامض، يعني القاعده ديالو هي ان اش دو موان اللي كنا درنا قبيلاتي قلنا كيفقد واحد البروتون اش بلس كيعطينا ان اش دو موان زائد واحد البروتون اش بلس اللي كيكون الكوبل هو ان اش 3 لاباز ديالو هو ان اش دو موان. نمشيو دابا اش سي او 3 موان، يعني هذا اسيد شنو هو لاباز ديالو هو اش سي او 3 موان كيعطينا واحد لاباز اللي هو سي او 3 دو موان زائد واحد البروتون اش بلس اللي كيعطينا كوبل هي اش سي او 3 موان
لا باز ديالو هو سي او 3 دو موان. دابا غادي نمشيو للتالية كاع. عندنا ا ال اش 2 او 6 3 بلس. هادي نقراوها في بارتي ديال كومبلكس ان شاء الله في البارتي التالية غادي نقراوها. المهم عندنا ا ال اش 2 او 3 بلس 6 كيفقد واحد البروتون اش بلس، كيجي لهنايا اش 2 او كتفكك منها وحده كتبقى هنايا 5 كتفكك وحده كتبقى هي ا ال اش 2 او 5. الثانيه كتفكك هي الطريق كتجري هي اش 2 او. شنو هو لاباز ديالها؟ هي او اش موان زائد واحد البروتون اش بلس. كنجيب هي اللي كتكون هنايا هي واحد او اش موان دو بلس كلها زائد واحد البروتون اش بلس. هذا هو لاسيد، هذا هو لاباز ديالها. دونك ا ال اش 2 او 6 3 بلس عندها لاسيد هو ا ال اش 2 او 5 او اش موان دو بلس. يعني هذا هو بارتي ا. قلتلكم فيه لا رياكسيون اسيد باز، كيفاش حددنا لا باز ديال كل وحده في كيسيون 1، كيفاش حددنا لاسيد ديال كل وحده. يعني دابا غادي ندخلو للبارتي بي اللي كيقولوا فيها on considérait la solution à cause de عندنا NH3 ammoniac HCN عندنا NaCN عندنا NH4Cl عندنا H2SO4 عندنا H3PO4. قال لك écrire les équilibres acide-base correspondants indique si le milieu est acide ou basique. Donné pour chaque couple, mise en jour l'expression littérale du son Ka. يعني فتي غادي نعطيو كا غادي نحدو لا غولاسيون، غادي نحدو لا رياكسيون ديال كل وحده اسيد باز، وغادي نعطيو واش من ميليو، واش هو ميليو اسيد ولا ميليو بازيك. ومن بعد غادي نحدو الكا. يعني واخا يخرج لنا ميليو بازيك خصنا نحدو ضروري نحدو الكا. نديرو تذكير هنايا على لا ميليو كيكون عندنا ميليو بازيك دون ميليو بازيك. كيكون عندنا واحد اسيد عفوا كيكون عندنا لا باز بلس اش 2 او كيعطينا لاسيد بلس او اش موان. فهم؟ هذا ميليو هذا كيلعب هنايا بهذا الدور ديال اش 2 او راه اسيد، يعني لا باز بلس اش 2 او كيعطينا واحد لاسيد بلس لا باز. هذا ميليو بازيك، يعني الكا كتكون عنده كا بي كتساوي هي واحد او اش موان فوا لا كونسونطراسيون ديال لاسيد سور لا كونسونطراسيون ديال لا باز. هذا تذكير. دابا غادي ندخلو التمرين. عندنا في الاول ان اش 3 ان اش 3 يمكن له يلعب دور حمض دور قاعده. غادي نديروهم حنايا بجوج، نديرو المره الاولى بالحمض المره الثانيه بالقاعده. كتكون عندنا ان اش 3 يكون ديجا ان اش 3 دائما عندنا واحد الحمض يتفاعل مع واحد القاعده نلعبو هي اش 2 او، يعني اكوز عندنا ان اش 3 زائد اش 2 او كيعطينا، قلنا هنايا غادي يلعب دور حمض. شنو هي القاعده ديالو؟ هي ان اش دو موان اللي كنا ديجا حددنا زائد شنو هي القاعده هذه عفوا اسيد هذا هو
اش تروا او بلس. الوغ الكا ديالو كتساوي هي ان اش دو موان فوا لا كونسونطراسيون ديال اش تروا او بلس سور لا كونسونطراسيون ديال ان اش تروا. هادي كا هذا ميليو اسيد. دابا غنمشيو للثانيه. فحال تما كانت عندنا كلا بدور باز، يعني باز غتكون هي ان اش 4 بلس عندنا ان اش 3. هادي الكوبل ديالها يعني غادي تكون ان اش 3 زائد اش 2 كيعطينا واحد او اش موان زائد واحد ان اش 4 بلس. يعني هذا ميليو بازيك. كنمشيو كنحدو كابي. عندنا الكابي كتساوي هي او اش موان فوا ان اش 4 بلس مقسومة على تركيز ان اش 3. هما طلبوا منا كا ماشي الكابي. عندنا واحد لا غولاسيون كتقول بان الكابي كتساوي كابي كتساوي هي كا او فوا الكا. عندنا كابي كتساوي هي كا عفوا كا او عفوا كا او كتساوي هي الكابي فوا الكا. يعني عندي غولاسيون عندنا كا او كتساوي كا هي الكابي فوا الكا. كنجي كنخرجو من هنايا الكابي كتجينا هي الكا او سور كا إيكالا كابي. كنعوضوها هنايا كتجينا هي الكا او سور الكا إيكالا او اش موان فوا ان اش 4 بلس سور ان اش 3. كنجي كنخرجو من هنايا الكا يعني كتجينا كا او فوا ان اش 3 سور او اش موان فوا ان اش 4 بلس إيكالا كا. هادشي قلنا في الغابيل كا اش كتساوي هي او اش موان مضروبة في اش 3 او بلس. دونك اش كتصبح كتساوي كتجينا هي او اش موان فوا اش 3 او بلس فوا ان اش 3 مقسوم على او اش موان فوا ان اش 4 بلس إيكالا كا. هادي عندنا من هنايا كنجي كنختازلو هاد او اش موان مع او اش موان كتبقى الكا كتساوي هي الاش 3 او بلس فوا ان اش 3 على ان اش 4 بلس. يعني هي هادي الكا ديالنا يعني بحال كتساوي هي الكا. شوفوا هنايا كا كتساوي هي اش 3 او بلس اش 3 بلس مضروبة ان اش 3 مقسوم على ان اش 4 بلس. هادي الكا. كنمشيو للثانية. عندنا اش سي ان اش سي ان اش سي ان هنايا حامض هذا اسيد. هي اش كتصبح هي اش سي ان زائد واحد اش 2 كيعطينا واحد سي ان موان زائد اش 3
او بلس. يعني هذا كنجي كا ديالو. بدا اول حاجه بان راه ميليو كي داير هو الميليو اسيد، يعني كا كتساوي هي la concentration de Cn- fois la concentration de H3 au plus مقسومة la concentration de HCN. كنمشيو للثالثة، عندنا NaCN اللي فيها Na بلس CN موان. هنايا عندنا ندير واحد بتي غابيل. عندنا Na بلس، عندنا Na بلس، عندنا CN موان، عندنا Na بلس. بعدا Na بلس هو واحد ايون متفرج، يعني ايون غير سبيكتاتور، يعني ني اسيد ني بازيك، يعني ما هو حمض ما هو قاعدة. هذا ما كيدخلش في التفاعل كاع، كيدخلش كيدخل في التفاعل الا CN موان ولا كيدخل في التفاعل. يعني يمكن لك ديرو في التفاعل، يمكن لك ما ديروش، يعني انت اللي عجبك ديرو. يعني بغيتي ما ديروش ما ديروش، بغيتي ديرو. حنايا نديرو كتجينا هي Na بلس CN موان بلس واحد H2O كيعطينا CN موان. عفوا CN موان كيلعب هنا دور ياش قاعدة ولا حمض؟ كيلعب دور قاعدة، يعني الحمض ديالو يعني كيكابتي واحد البروتون اش بلس كترجع هي اش CN بلس H2O هي القاعدة ديالو هي OH موان زائد واحد Na بلس. Na بلس قلنا فقط غير سبيكتاتور كيتفرج، يعني ما كيدخلش في التفاعل. دونك هذا ميليو بازيك. علاش ميليو بازيك؟ يمكن هنا او اش موان، مثلا كانت اش 3 بلس تكون ميليو اسيد، يعني حد هنا كاينه او اش موان فهو ميليو بازيك. يعني كتكون الكابي كتساوي هي او اش موان فوا اش سي ان مقسوم على سي ان موان. يعني ندير كابي باش نخرجو الكا قلنا قبيلات عندنا الكابي كتساوي هي الكا فوا كا او. الوغ الكا عفوا هنا الكا او هنا الكابي. الوغ الكابي إيكالا الكا او سور كا. كنجيو كنعوضوها تما كتجينا هي الكا إيكالا، عفوا منعوضوش مباشرة، كتجيني هي الكا او سور الكا إيكالا او اش موان فوا لا كونسونطراسيون ديال هاش سي ان سور لا كونسونطراسيون ديال سي ان موان. كنخرجو من هنايا الكا كتجينا الكا إيكالا هي الكا او fois la concentration de Cn- sur la concentration de OH- fois la concentration de HCN. مفهوم؟ يعني نكملو. كتجينا هنايا كا كتساوي كا او. شنو قلنا قبيله الكا او؟ هي اش 3 بلس فوا او اش موان، هي التركيز ديال اش 3 بلس نضربو في التركيز ديال او اش موان كلهم مضروب في التركيز ديال سي ان موان مقسوم على التركيز ديال او اش موان فوا التركيز ديال اش سي ان. كنختزلو هنايا بالتركيز ديال او اش موان كتبقى هي الكا كتساوي هي التركيز ديال اش 3 بلس فوا التركيز ديال سي ان موان
مقسومة على التركيز ديال هاش سي ان، هادي هي الكا ا. كنمشيو الثاني كلهم كيبقاو الميليو اسيد، يعني عندنا ان اش 4 سي ال، يعني ان اش 4 سي ال هي كذلك نفس الطريقة نفس لا ميثود. شوفوا بداو شي ميليو اسيد لا ميليو بازيك. عندنا ان اش 4 سي ال، قلنا عندنا سي ال موان زائد ان اش 4 بلس. عندنا سي ال موان كي قلت لكم بان راه ايون متفرج، يعني ما كيتدخلش في التفاعل، يعني هذا يعني بغيتو ديرو بغيتو ما ديروش. عندنا ان اش 4 بلس، ان اش 4 بلس هو اسيد، يعني كيلعب دور حامض، يعني ان اش 4 بلس اللي عنده القاعده ديالو هي ان اش 3. كنجيو كنحطو المعادله التفاعل، لان عندنا ان اش 3 ان اش 4 بلس زائد اش 2 كيعطينا واحد ان اش 3 زائد اش 3 و بلس. هذا عندنا هنايا اش 3 بلس، دونك هاد ميليو اسيد. الوغ كا ا كتساوي هي عندنا واحد لا كونسونطراسيون ديال ان اش 3 فوا لا كونسونطراسيون ديال اش 3 او بلس سور لا كونسونطراسيون ديال ان اش 4 بلس. كنمشيو الثالثة، عندنا H2 SO4 H2SO4 هذا باز، عفوا هذا اسيد، وين يمكن له الى في دور تا باز. علاش؟ ميت راه انفويس يمكن له يكتسب يمكن له يفقد، يعني كنرجع H2SO4 بلس واحد H2O كيعطينا واحد H2 واحد HSO4 موان زائد اش 3 او بلس. يعني كتجينا الكا ا كتساوي هي اش 3 او بلس فوا اش اس او 4 موان مقسوم على اش 2 اس او 4. التركيز ديال اش اس او 4. عفوا هنايا هذا الا اسيد، يعني ماشي باز، يعني غلطت قبيلاتي قلت لكم هذا اسيد H2SO4، يعني ميمكنلوش يكتسب شي بروتون، فقط يمكن له يفقد. مثل هذا اسيد كيفقد، كما قلت لكم قبيلاتي في التعريف ديال برونشتاد ان كل اسيد كيعطي واحد البروتون H بلس، بينما عندنا لا باز كيكتسب واحد البروتون H بلس، يعني هذا اسيد. كنمشيو H3PO4 H3PO4 هذا اسيد. H3PO4 غتكون H3PO4 بلس واحد H2O كيعطينا واحد H2PO4 موان زائد H3 او بلس، يعني هذا ميليو اسيد. كتكون الكا ديالو كتساوي هي تركيز ديال H3 او بلس مضروب في التركيز ديال H2PO4 موان مقسوم على التركيز ديال H3PO4. بون يعني هذا هو التصحيح ديال بارتي ا اي بارتي بي. دابا نمشيو بارتي سي. بارتي سي غادي فقط نجاوب عليه ف الطابلو هذا. يعني عندنا ديجا كنت عطيتكم التعريف، يعني كنت عطيتكم التعريف ديال الاسيد باز، كنت عطيتكم واحد بي كا ا شحال كتساوي، كنت عطيتكم كا ا شحال كتساوي، يعني غادي نطبقوا فقط ديك العلاقات هذوك.
غادي نخدمو بيه. عندنا بي كا ا كتساوي هي موال لوغ ديال كا ا، يعني نديرو تذكير بها. شوفوا عندنا البي كا ا هنا كتساوي هي موال لوغ ديال كا ا. عندنا البي اش تساوي هي موال لوغ ديال اش 3 و بلوس. فهم. دابا نبداو اول حاجه. عندنا الاولى بي كا ا كتساوي 3.77. عفوا 3.77. عندنا الكا ا، الكا ا كتساوي 10 أس ناقص بي كا ا، يعني اللي كتساوي كا ا كتساوي 10 أس ناقص 3.77، يعني اللي كيساوي هي 1.69 10 أس ناقص 4، يعني هنايا كتساوي هي هنايا كتساوي 1.6 10 أس ناقص 4. كنمشيو لا باز ديال هاد لاسيد هذا، يعني قلنا بان هاد لاسيد راه كيفقد واحد البروتون اش بلس، ديك الترجه هي اش سي او 2 موان. يعني كيفاش؟ بحال هكا، يعني عندنا واحد اش سي او 2 اش كيفقد واحد البروتون اش بلس، اللي كيعطينا سي اش سي او 2 موان. كنمشيو للثانيه. عندنا هنايا لاسيد ديال هي